اول حاجه عندي لكم واحد التحدي، يعني غنتحداكم كاملين كنتحدى اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو يدير لايك بنيفو. السلام خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير، ودائما الا كنتي اول مره كتفرج فيها غتهبط غتلقى واحد البوطونه حمراء غتفرقعها لايك. نبداو على بركه الله. بعد ما تسركلنا في مراكش يعني قررنا نمشيو لبني ملال، مشينا حتى لقلعه السراغنه يعني الاوتو ستوب ودوك اللعيبات، وتما دبرنا على واحد اللوكاسيون اللي مشينا بها حتى بني ملال. وصلنا تقريبا مع هذيك ثلاثة، وصلنا مع ثلاثة ومشينا بتنا عند واحد جوج عشرين. ديديكاس لخويا يونس، ديديكاس لخويا يوسف، الناس ديال الطالو كنشوفكم كنحبكم. ومن بعد تسركلنا في بني ملال مزيان، تسركلنا في عين اسردون. بني ملال يونس، تحية ليونس. بني ملال عين اسردون هاد البلاصة هادي الناس لا يعرفوها. ولاد طلع ماشي الرجال هنا ما كاين الله يهديك الصوت ديال الماء غالب على الصوت ديال. المهم شي ديكورات انا بستيليه بالكانار حاجه اوفا المعلم. الغد ليه مشينا لواحد البلاصه سميتها وشراح، واحد البلاصه طوب صراحه مهيبه، وحتى الترونسبور ديالها رخيص، مشينا غير ب6 دراهم شي حاجه راه. وصلنا لواحد البلاصه هنا سميتها وشراح في بني ملال، واحد الشلال هنا زوين، كاينين قريضات كاينين ديكور، ماشي الشلال ديال اوزوط، لا واحد البلاصه ثاني هنا معروفاش بزاف، وين عاد تعرفات هاد الايامات هادي، عاد تعرفات اللي دارت حتى هي بوم. المهم اش نقول لكم الاخوان، حتى هنا دير الغلوغ ديال الدماغ ديالك غيكون مصفي ومرتاح. والله العظيم الا هنا كاينين بغيت نصوركم شي بارطيات على شي اتواش. وصلنا للبلاصه، بدينا كنتمشاو ما بين 20 حتى 25 دقيقه في الطريق، يعني في الواد والحجر وفي الستونات باش نوصلوا للبلاصه بالضبط. وصلنا لديك البلاصه عيينا نعسنا. الغد ليه بدات البارح من بعد شي 25 دقيقه وحنا كنتمشاو في الواد الحجر وصلنا لديك البلاصه. كاش نقول لكم وحق ربي لا فيها شي ديكورات راه يا سلام، الكانار دومانار. المهم بقاو معنا نزابي غنوريكم البليصه طرت اللق. وكاين هنا واحد البارتي هنا اكوا بارك من الاختراع ديالنا حنا، هذا الاكوا بارك هنا صغير تنبداو نعومو غنوريوه لكم شي حاجه راه. دابا الاخوان غنوريكم اكوا بارك هنا، غادي تشوفوا شي حاجه لويزه كنبداو من هنا بوف مزلقين شي حاجه، راه بقاو معنا ما تزابوش بقاو.
اخوان البارح الديكورات هادو البارح درتنا انا داير لهم شي بليصه انا فين يباتوا الناس ولا فين الا جات العائله تريح انا حتى العشيه. المهم شي بليصه هنا راه مديكورين كي دايرين كواش هكا بارطيات هنا ستونات هكا راه الكاناروني اللي عجبتني كثر هي واحد حتى البريتيش ولا هكا مصوبه راه الغلوغه. شوف كي دايره مصوبه الديكور هذا راه كتعطي واحد المنظر من فوق ديال الجبل راه يا سلام. فاش شفتها انا قلت هنا فين غنبات شي ديكورات هنا شي بارطيات واحد نسمعت كاين شي ديكورات. بقاو معايا باش تسركلوا شويه هنا بقاو معايا ما تخرجوش مسخت الوالدين بقاو هنايا راه مسخت. المهم انا داكور انا تا هو هادي زوينه هادي دخلوا ليها كي دايره شتي صوب هاد الديكور هذا هاد الربيع هذا راه ما كيخليش ديك الشمس تدخل للتراب كتقاسحها. المهم والزوينه فيها راه هي معلمه اونفاس معلمه معاك خرج معاك تفلح ديري انا ما غارقش بزاف. المهم كاين واحد شنو نقول لكم واحد يعني تقريبا لا ماكسيموم كاينه متر ونص يعني على حساب غير الا بيدوش شي بلاصه غارقه كاينه الفوق هنا غتطلع مع الجبل غتمشي تقريبا شنو نقول لكم شي 3 دقائق ديال الجبل ولا شي غتلقى واحد البلاصه سميتها تامده. البلاصه راه غارقه بزاف تقريبا راه تكون فيها شي 12 متر حتى ل 14 متر لصحاب السباحه. المهم ديكورات ستيليين هنا يعني راه ما كتسمع غير ريحه الماء غير كتسمع غير الماء ما كتسمعش شي حاجه سميتها بنادم. كاين شي بنادم ولكن ما كتسمعش دوك الصداعات ولا هذا. هنا شويه غرق هنا تقريبا كتكون فيه 2 متر هنا كتكون فيه 2 متر. ديك البلاصه يعني أشرع درنا فيها الليله والغد لي فقنا باش نمشيو لبين الويدان. وفي هذه اللحظه غنكونوا سالينا الفيديو. نتلاقاو في فيديو جديد الى عجبكم نتلاقاو في بلاصه جديده ان شاء الله. وما تنساوش اهم حاجه واللي هي لايك كومونتير اشتراك باش يوصلكم دائما الجديد. وما تنساوش ستوب عاود 0